Bonjour chers élèves, j'espère que vous allez bien. Alors dans cette vidéo, je vais vous expliquer comment on exprime l'hypothèse كيفاش كنعبر على الفرضية أو الافتراض. Donc هذا الافتراض pour l'exprimer يعني على la cause باش أنا علاش كنعبروا على الافتراض. ملي كتبقى شي مشكله ولا شي حاجه كنقولوا الافتراض اللي غيكون السبب في ديك الاشكال هذا. غالبا ما كيكونوا البوليس هما اللي كيديروا هاد القضيه هذه، كيفترضوا بزاف ديال الامور اللي غيكونوا السبب مثلا في القتل او السبب في ديك المشكل. بحال باغ اكزومبل هنا دون سي دو فوتو اون فوا ايسي سي لا فوتو دو لاجون غاري، وكيعطينا واحد افتراض ديال السبب سي لا كوز ديال هاد لانسوندي هذا، ديال هاد العافيه اللي ناضه هنا. لا كوز ديال لانسوندي اللي كنشوفوا قدامنا، الاحتراق ديال دو سيت ميزون. دونك سيت ميزون سو برول ايسي. الوغ شكون غيكون السبب؟ دونك شنو هو قال لنا؟ ce serait une fuite de gaz. غادي يكون غيكون شي تسرب ديال الغاز qui aurait provoqué l'explosion، اللي غيكون هو اللي تسبب في هذا الانفجار. اي بيان اون فا فيريفي سيت هيبوتيز. ايوا دابا غادي نتاكدوا من هذه الفرضيه. دونك انا باش مثلا كنعطي الافتراض كنفترض كنخدم حاجه مهمه اللي هو الكونديسيونيل، كنخدم الفيرب في الكونديسيونيل. سو سوري دائما الكونديسيونيل كيعبر لي على واحد الحاجه اللي ما وقعاتش واللي ممكن هي يعني اللي ما وقعاتش، سواء هنايا عاد غادي توقع كنتمناها توقع، او لا اللي ممكن تكون وقعات، ممكن تكون يعني لا بوسيبيليتي انها تقدر تكون وقعات. دونك هذه هي في ليبوتيز كتكون يمكن تكون وقعت يمكن لا. داكشي علاش كنخدموا الكونديسيونيل. هذا هو لا فالور ديال الكونديسيونيل، هذا هو الدور ديالو. الوغ هنا ملي كنعطيو قالك هنا الفيرب خدموا لي في الكونديسيونيل وجا مورا المشكل اللي ممكن يكون السبب لا كوز، ومن بعد عطا ايوا قال دابا غادي نستنتجوا شكون هو السبب في هذا الشيء هذا. كاين بزاف ديال ليزيكسبرسيون اللي كنقدر نعبر بهم انا على l'hypothèse ماشي غير ce serait peut-être et se peut que on suppose que on pense que on imagine que on admet que on présume que. Donc il y a beaucoup d'expressions pour exprimer l'hypothèse. Donc on va résoudre ces exercices afin de أنا نولفو بهذا الدرس هذا ومن بعد غادي تفهموا أكثر. Donc je comprends. De quel fait l'inspecteur parle-t-il؟ يعني دائما ليبوتيز كنهضروا على واحد الحدث وقع، شي حدث وقع ولكن حنا ما عارفينش كيفاش وقع داك الحدث، وبما ان حنا ما عارفينش كنخدموا الكونديسيونيل وكنقولوا فرضيات على ان داك الحدث كيفاش وقع. حنا ما شايفينش مي كنحطوا غير فرضيات، افتراض. De quel fait l'inspecteur parle-t-il؟ دونك غنقولوا لانسبكتور كما قلت مع واتكم دائما كنزول ديك ليكسبرسيون ديال السؤال كنحيدها داكوغ وكنقول لانسبكتور بارل. دونك هاد ايل هذا هو راه كتعود على لانسبكتور. ملي كيكون لا كيسيون كنديروا لانفيرسيون، داكشي علاش كنديروا هنايا لانسبكتور و ايل، ولكن ملي كيكون الجواب ما كنعاودوش نديروا ايل. دونك ملي غنكتب غنقول لانسبكتور بارل اش من حدث كهذا. parle de l'incendie ولا d'une explosion ديال واحد الانفجار d'une maison بحال هكا. il parle d'un incendie ou de l'explosion l'explosion d'une maison، انفجار ديال واحد الدار. d'accord. دونك هذا هو. quelle hypothèse dont-il pour expliquer ce fait؟ شنو هي الفرضيه اللي عطا لينا باش يفسر هذا، باش يشرح لنا السبب ديال هاد ليكسبلوزيون هذا؟ شنو قال لنا؟ هو قال لنا ce serait une fuite de gaz qui aurait provoqué l'explosion، ما يكون الا تسرب ديال الغاز اللي تسبب في هذا المشكل. donc l'hypothèse quelle hypothèse dont-il pour expliquer ce fait. donc غنقول pour expliquer هنكتب هذه pour expliquer ce fait
il dit قال il dit que ce serait قال أنه يقدر يكون une fuite de gaz qui aurait provoqué l'explosion. Il dit que ce serait une fuite de gaz qui aurait provoqué l'explosion. قال انه يقدر يكون واحد التسرب ديال الغاز اللي تسبب في هاد. دونك انا كتبت نفس الجمله هنايا باش جاوبت. يلاه يعني غيرت يعني السؤال ملي كتجيو تجاوبوا كتاخذوا الجواب نيت من السؤال بعدا كتحيدوا داك الكيسيون وكتخليو العناصر اللي خصكم ديروا في الاجابه مثلا بوغ اكسبليكي شنو هو ليبوتيز باش يشرح. دونك باش يشرح كملت انا كندير لا كنسميوها لا ريفورمولاسيون ديال لا كيسيون. 3. À quel mode cette hypothèse est-il exprimée؟ هاد الهيبوتيز هذا اللي دارها في اي مود مصرفها اي مود. داكشي اللي قلت لكم قبيلاتين لو مود كونديسيونيل toujours l'hypothèse pour l'exprimer on utilise le mode conditionnel. دائما عقلوا عليها باش ديروا l'hypothèse خصكم le mode conditionnel. alors سيروا تحفظوا le mode conditionnel il est très facile ما صعيبش غير حفظوا. وإلا كنتو باغين لا كونجوغيزون راني مازال كنعاودها لكم وكنكررها حطوها في الكومونتير غادي نخدم معكم الكونجوغيزون با دو بروبليم بور موا. دونك سا ديبون دو فو إلا كنتو باغين. Donc à quel mode cette hypothèse est-elle exprimée? Cette hypothèse est exprimée هكا كنجاوب. Cette hypothèse est exprimée à la mode du conditionnel. Au mode conditionnel. Au mode conditionnel. L'inspecteur est-il convaincu de cette explication? واش l'inspecteur كان مقتنع بهاد l'explication? Qu'est-ce qui le montre? Donc واش هذا المفتش هذا كان مقتنع بهاد l'explication اللي عطانا؟ دونك انا باللي ما مقتنعش. علاش؟ حيت قالك سو سوغي يمكن يكون. دونك هو ما متاكدش واش بصح حيت وفي التالي شنو قال باش بينا انه فعلا ما مقتنعش. هو فاش قال لنا اي بيان اون فا فيريفي سيت هيبوتيز. ايوا دابا خصنا نتاكدوا من هاد القضيه هذه. يعني هو ما متاكدش مي هو عاد غادي يتاكد. Donc هنا شنو نقولوا l'inspecteur n'est pas convaincu de cette explication. غنكتب شوف هذا الشيء اللي كنسطر عليه غتكتبوه غتقولوه. دونك انا ما كنبغيش نكتبوه باش ما نطولش عليكم لا فيديو وفي نفس الوقت ما نختصر عليا الطريق. Cette hypothèse est exprimée en mode conditionnel. هكا غتجاوبوا. L'inspecteur وغديروا ني ان apostrophe حداها اي وتزولوا ديك il ني وتزيدوا pas. N'est pas convaincu. L'inspecteur n'est pas convaincu. تبعوا معايا الله يرضي عليكم لي فيديو من الاول حتى للتالي. ما تبقاوش تنقزوا المراحل لان كنقدر نقول شي حوايج نتوما تنقزوهم وفي التالي تغلطوا. انا ما مسؤولاش ديك الساعتين على الاخطاء ديالكم. تبعوا من الاول حتى للتالي الله يرضي عليكم. نقدر مثلا قلت شي حاجه وغلطتو في التالي عاد نتابه ورجعت صححتها وانتم تمشيو تاخذوا الغلط. لا تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي باش كتفهموا شنو درت معاكم. واصلا الدروس اللي كنحط لكم راه ما كنفوت لكمش حتى نص ساعه المكانه. ماشي بحال القسم راه 2 سوايع المكانه وانتم ما كتشدوا حتى حاجه. يعني ماشي كلشي ما كنقصدش انا كلشي ما كيشدش ولكن يعني ما كيكونش الميساج واصل 100% للناس كلهم. alors كنتمنى انكم تكونوا كتفهموا هادشي اللي كندير لكم. donc l'inspecteur n'est pas convaincu de cette explication. بالشرح اللي عطا لينا de cette explication هادشي غتكتبوه qui ce qui le montre ومن بعد غادي تقولوا ce qui le montre. شوفوا راه ما جبت حتى حاجه من راسي كلشي جبتو غير بالسؤال نيت الجواب جبتو غير بالسؤال. يعني شنو غنديروا دونك انا نكتب لكم حسن كنخاف انكم تمشيو تغلطوا.
Donc, comme l'inspecteur n'est pas convaincu de cette explication, ce qui le montre est la phrase. شنو اللي كيبين على هاد القضية هي هاد la phrase هنا 2 points. Eh bien, on va vérifier cette hypothèse. هاد الجملة هي اللي كتبين على أنه ما كانش متأكد. Eh bien, خصنا نتحققوا من هاد الفرضية هادي. اتفقنا؟ Alors, 161. Complète par le mode conditionnel une explication, les causes. L'hypothèse, شنو هي؟ L'hypothèse, c'est une explication. هي واحد الشرح. Est une explication qui est présentée comme possible. اللي ممكن كيقدموها بحال ممكن تكون pour déterminer علاش كنديروا الفرضية pour déterminer les causes باش نقدروا نحددوا الأسباب les causes d'un fait باش نحددوا الأسباب ديال شي مشكل pour formuler une hypothèse باش نقدروا نكونوا واحد الفرضية on utilise des moyens précis كنخدموا بعض الوسائل يعني محددة comme بحالاش كنخدموا لو مود كونديسيونيل ضروري باش تعبر على الفرضيه كتخدم لو مود كونديسيونيل بريزون لا باسي الوغ راه ماشي بحال لا كونديسيون اللي كنا كنقولوا سي وداك الشيء راه داك الشيء قلت لكم اللي كاين في اليوتيوب شي قنوات راه دايرين الشروط اللي كنديروهم في الكونديسيون هما دايرينها في ليبوتيز الوغ داك الشيء راه ماشي هو هذاك داك الشيء ماشي فري هما دايرين الامور اللي كيخصها دار في الكونديسيون دايرينها هما في ليبوتيز الوغ انتبهوا معايا وردوا معايا البال الله يرضي عليكم نتوما عندكم الجهوي وخصكم تردوا البال تعرفوش راسكمش كديروا دونك باش انا نعطي واحد ليبوتيز ضروري كنعطي واحد الفيرب كنصرفوا في الكونديسيونيل وكنخدم ماشي غير كونديسيونيل كنخدم دي زيكسبريسيون بعد التعابير اللي كيبينوا الفرضيه وكيبينوا على انني ما متاكدش من داكشي اللي كنقول يعني انا غير كنفترض اتفقنا دونك هذه هي لا باج 61 جيسبر انكم تكونوا فهمتوا بالنسبه لا باج 60 لا باج 161 باردون بالنسبه لا باج 162 غنديرها في فيديو بوحديتها alors j'espère انكم تكونوا فهمتوا et à bientôt